عم اسمعك. واضح انه شارون خايف كتير. طلب نتقابل باليخت تبعه. منين بده يركب؟ هو بالبحر وانا هلأ بالمركب تبعي. بعد شوي رح يتصل ويقول لي وين بدنا نلتقي. ليكون هذا مخطط لشيء. هو هلأ عم بيحاول انه يبقى عايش مو اكتر. بناخدك من مرسى ينكوي؟ ماشي انا جاي. بلغك شارون وين مكانه؟ راسي بعرض البحر وعم يستنانا. انت متأكد انه عم يستنانا؟ ليكون عم يلعب. عم بيستنانا. انا وعدته اني بدي سلمى قبل، وهو مستعد يعمل اي شيء مشان هاي الفرصة. عم يلعب معنا. ما راح يجي. انت متأكد من الاحداثيات؟ نعم سيدي. أهلا يا مراد علمدار. ليش لساكن واقفين؟ البنت عمتلك على عيونك لدرجة ما عم بتشوف إنه أبناء إسرائيل موجودين بكل محل. الحياة قديش غريبة ما هيك؟ قبل شوي كانت إيلي الصغيرة عندها أبين 2، بعد شوي رح يكونوا الاثنين ميتين. بس بالنسبة لك ما تغير شيء بنوب. قبل شوي كنت بلا شرف، وبعد شوي رح تكون بلا شرف. مراد علمدار، اللي بيعيشوا بس بيقرروا من شريف، مو الميتين.